يزال الخير حيا لا يزال إن في الدنيا سلاما واضلا. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. يقول الله جل وعلا: وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. أستوس أنت ما استوس لا من يكتك ماني لله. كذا قتلوا وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. سول جميعون جنيوچنا ጋንንትን የፈጠርኩት ሊያመልኩኝ ነው። እኛ በዚህ ምድር ላይ አላህ ያመጣን ልናመልከው ነው። ከተውሂድ ቀጥለው ትልቁ አላህን የምናመልክበት ነገር በዚህ ሶላት ነው። ሶላት الخمس ለየት ባለ መልኩ አሁን የሰገድናት ሶላት العصر አላህ ጀለ ወዐላ ለየት ያለ ትእዛዝ አዟል። حافظوا على الصلوات والصلاة الوسطى وقوموا لله قانتين. حافظوا على الصلوات صلواتوችን ተጠባብቃችሁ ስገዱ። ፈጅር፣ ዙህር፣ ዓስር፣ መግሪብ፣ ዒሻ 5 صلوات والصلاة الوسطى ለየት ባለ መልኩ ጠብቁ፣ ተጠባበቁ። ውስጣ መካከለኛውን ሶላቱ العصر ነች። وقوموا لله قانتين ለአላህ ፈርታችሁ ጸጥ ብላችሁ ስገዱ ይላል አላህ ጀለ ወዐላ። ሶላቱ الوسطى ማለት ሶላቱ العصر ነች። ኢማሙ ሙስሊም እንደዘገበው حديث علي رضي الله تعالى عنه من على رسول عليه الصلاة والسلام يوم الأحزاب يوم خندق የሚባለው ሙሽሪኮች አህዛብ የተባለበት ሙሉ አጠቃላይ ካፊር ተሰብስበው ሱሐቦችን ለማጥፋት መዲናን ከበው ነበርና ከተለያየ አቅጣጫ ረሱል አለይሂ ሰላም ጉርጓዱን እየቆፈሩ ሶላቱል ዐስር አመለጣቸው። ከዛ ዱዓ አደረጉ። ሸገሉና عن صلاة الوسطى صلاة العصر ملأ الله بيوتهم وقبورهم نارا ثم صلاها بين العشاءين بين المغرب والعشاء. رسول عليه الصلاة والسلام دعاء درقباتهم كصلاة الوسطى صلاة العصر مرفسروا أزناقون الله بيتاتشون قبراتشون هداتشون بليلا حديث إساتي ملا. كذا رسول الله صلى الله عليه وسلم قد درق ثم صلاها بين العشاءين مغرب كسجد وهذا صلاة العصر سجد كذا عشاء سجد. صلاة الخوف صلاة الورد عند هنيته مسجد يشوف نبرة كذا وهذا نوردو. الشاهد حافظوا على الصلوات والصلاة الوسطى بالومالك صلاة العصر. صلاة العصر أهون بجمع ببيته الله بمفلقه ملكه رسول عليه الصلاة والسلام باستماروا ملكه مسجد بزوش اللي ما تشالوت كجهنم مدان عندنا. رسول عليه الصلاة والسلام كما في مسلم لا يلج النار أحد صلى قبل طلوع الشمس وقبل غروبها يعني الفجر والعصر. رسول عليه الصلاة والسلام إسات أي قباتهم عندم سو يسجدك هنا صحي كمطلقوانا صحي كموطاته بفيت صلاة الفجر صلاة العصر يسجد سو إسات أي قبال الرسول عليه الصلاة والسلام. بل الحديث لما جنة النبي قبانه يتنقروا. حديث أبي موسى في الصحيحين من صلى البردين دخل الجنة. بردام ولا الصلاة وجن يسجد سو جنة قبا بمعنى يقبال عصرنا فجرنا ولا موت يفسروس آن سو لم يدون مسجد يمتاو جنة المقبات كجهنم لمدانه. فمن زهزي عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. أون سوق من بيت مسجد المتاع يلسجد من الطليهن يعطوا جنة يعطوا جهنم نو السون كجهنم مدان يعطوا كسارة كجنة قبطوا كجهنم يراك زو السون سكيتني تكون السفر دنيا بلج لجنج أي ملام ما تلاينج أي ملام. لو كان لابن آدم واد من ذهب يتمنى يكون ثانيا. يسولج يا آدم لج عند ترارا ورك بنورو هلت منيا هلت بنورو ندزا ولا لاي لا يملأ فاه إلا التراب من يوتن أفرنا سيموتنا من يوتن ميقومه ويتوب الله على من تاب. دين الله يتملس ويملسان الله يملس يقبلوا. صلاة العصر يسجد الله لم يعيال جنة وسط. رسول عليه الصلاة والسلام حديث جرير بن عبد الله كنا عند النبي صلى الله عليه وسلم فنظر إلى قمر ليلة البدر. رسول عليه الصلاة والسلام أسرت يشارك على للتملكتون من قالوا
إنكم سترون ربكم كما ترون هذا القبر لا تضامون في رؤيته إن أنت كوهن جلك عندما التاوت جيتاتشون نجي قيامة كان تاوت اللاتشو من ما تقفافهم عندنا شفنم فإن استطعتم ألا تغلبوا على صلاة قبل طلوع الشمس وقبل غروبها فافعلوا اسكاچالا تدرس على الشنف صلاة صحيح كما تلقونا كما وضع بفيت مسجد كچالا عصرنا فجر فافعلوا سروا سلي صلاة العصر متطابق فجر متطابق الله اللمات ياجال كذا جريد كرا وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل الغروب الله ناطرا قدس والله انا مسجنو صلاه سجد مالنا صحيح كموطاتنا كما تلقوا بفيت عصرنا فجر ايه صلاه ملائكه يتعاقبون فيكم ملائكه بالليل وملائكه بالنهار عصر لي يتكاكلوا يوالا ولا لا يوطال ما تاكنيا قال ليادر يوردال الله ياوقته كيف تركتم عبادي باروچن بمن ሁኔታ ትታችሁ መጣችሁ ይላችኋል ምን ይላሉ ተረክናሁም ወይሰሉን የሰገዱ ነው ተተናቸው የመጣ ነው ወአተይናሁም ወይሰሉን ፈጅር የሰገዱ አስር የሰገዱ ነው የተተካከነባቸው አላህ ያወቀ ይጠይቃቸዋል ወهو علم አላህ የታወቀ ማን እንደመጣ ማን እንዳልመጣ ማን ሱቅ ላይ እንደሚቸረችር ማን ሶላት እንዳልመጣ ሪፖርት ይደረጋል ነገር ግን ይሄ ሶላት በህይወት ይያለ ያሳለፈ ደግሞ በተቃራኒው በላ ፊትና ይመጣበታል رسول عليه الصلاة والسلام من ترك صلاة العصر فقد حبط عمله صلاة العصر يتوسو سراو تابسوال لك شرك اندسراسو مارنو لئن أشركت ليحبطن عملك بالتاقر سراي تابسال لك اندزاو من ترك صلاة العصر فقد حبط عمله سراو تابسال كفرنا ومارنو آن صلاة المثوب بل الحديث بمجب أن رسول عليه الصلاة والسلام الذي تفوته صلاة الأسر فكأنما وتر أهله وماله صلاة الأسر يا من لتوسو صحيح قباتش بسو ما نبهيوتي يالا إذا سوق يسيال إذا دفاقنا يالا الدنيا يفلق من فاته يا من لتوسو صحيح تطلق جبت وإذا مكيونج صلاة الأسر كأنما لك مسلال وتر ياتا يتزرف أهله وماله ቤተሰብህንም ገንዘብ ሚስት ልጆችን ባጠቃር ንብረትን ወስዶ ሄደ ሽፍታ እያየኸው ተቃበለ ጉበት ይጨሳል ተሞታለህ ማለት ነው ወይ ደግሞ ዊትር ማለት ነጠላ ነው فكأنما وتر ብቻውን ይቀራል ነው ቤተሰቡንና ንብረቱን አስረክቦ እንደዛ ነው ቁጭቱ ማለት ነው ስለዚህ አላህ ጀለ ወዐላ صلاتاچو لاي كميبرتو الله جل وعلا يادرغن الله جل وعلا ما تاچن يابجلن ربنا آتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار وجزاكم الله خير